مفيش كلام اتكتب في رواية اتصممت لتحفيز خيالك، اتعمل زي ما هو بالظبط في سيناريو من خيال شخص تاني. وبحكم تجاربي السابقة مع منتجات نتفليكس الأصلية بالعربي، أنا دخلت بقانون ميرفي وتوقعت الأسوأ. وانت دلوقتي جاي للعبد الفقير لله عشان تعرف الأسوأ حصل ولا ما حصلش. ما حصلش. اليوم في المر يراجع ما وراء الطبيعة. الدكتور رفعت إسماعيل، طبيب أمراض الدم المصري الأربعيني، نحيل كقلم الرصاص، يدخن كبرلين حين دخلها الحلفاء، نحس يجذب الماورائيات نحوه من كل جهة. نبدأ معاه في عام 1969 رحلة شك في معتقداته العلمية الراسخة وفي قاعدته الأولى اللي تقول: لا يوجد ما يسمى بما وراء الطبيعة. غموض وإثارة وكوميديا سوداء بإدارة وإخراج عمرو سلامة، المخرج المبدع اللي أعطانا قبل كذا أفلام كثير جيدة زي أسماء ولا مؤاخذة والشيخ جاكسون. عمرو عاشق وقارئ للروايات الأصلية اللي استوحي المسلسل منها واللي كتبها الدكتور الراحل أحمد خالد توفيق. المسلسل من بطولة أحمد أمين، رزان جمال وآية سماحة، بمجموع 6 حلقات، متوفرة الآن على نتفليكس. لازم يكون عمرك فوق 16 سنة عشان تقدر تشوفه، ولازم تشوفه عشان تقدر تكمل معايا هذه المراجعة اللي حراجع وأحرق فيها ما وراء الطبيعة. فلتس جو. خلاويص لسه. حنبدأ كالعادة مع الثيمز، المواضيع الرئيسية والحبكة. بس قبل ما أبدأ أخوض فيها لازم أصرح إني ححاول قدر الإمكان إني أقيم عمل درامي قائم بذاته بدون مقارنته بالروايات الأصلية المستوحى منها. ححاول بس حفشل، لأنه الكتاب استوحوا من الروايات عالم القصة والشخصيات وعناوين الأساطير، لكن بطبيعة الحال غيروا كثير في الثيمز والمواضيع والحبكات. فنلاقي إنه الثيم الرئيسي للمسلسل أصبح رحلة شك الدكتور رفعت وعدم تصديقه في عالم الماورائيات والأشباح. هذه الرحلة اللي انتهت بتعديله لقاعدته الأولى التي أصبحت بالتأكيد هناك ما يسمى بما وراء الطبيعة. عشان يوصل رفعت لهذه النتيجة ويعدل قاعدته الأولى، مر ب5 مغامرات مختلفة. المغامرة الرئيسية واللي تعتبر الحبكة الرئيسية في الموسم هي مغامرة شيراز، حب طفولته الأول. بدأنا معاها في الحلقة الأولى وانتهينا في الحلقة السادسة والأخيرة، وخلال الموسم مرينا بالمغامرات الأخرى اللي هي لعنة الفرعون، حارس الكهف، النداهة والجاثو. أنا من بداية المسلسل داخل ومايل لفكرة هادم الأساطير، وكنت استنى تفسير منطقي عقلاني لكل شيء قاعد يصير. لكن تقريبا من الحلقة الثالثة ظهر جليا أن هناك فعلا ما يسمى بما وراء الطبيعة. فقمت غيرت المايند سيت وشغلت حساسات استقبال الرعب الخيالي وبدأت استمتع. وعجبني جدا انهم اختاروا الأساطير الأقرب للثقافة العربية ولعبوها صح. وخلوني أبدأ مع أسطورة البيت وأسطورة العودة للبيت، الحلقتين الأولى والأخيرة اللي بالنسبة لي كانوا أفضل حلقتين في الموسم، وقفلوا حبكة الموسم الرئيسية بشكل جيد. أصلا شخصية شيراز كأسطورة وكشبح هي أفضل شخصية كتب لها باك جراوند في المسلسل كامل. فعلى مستوى الكتابة كانت جدا جيدة واشتغلت معايا، وعلى مستوى الصورة كانت رائعة. شيراز نفسها وبيت الخضراوي والرحلة كانت بديعة. عندي شوية مشاكل مع الحبكة، خصوصا في النهاية. رفعت قضى وقت طويل وهو يبحث عن مكان جثة شيراز المحروقة، وتعبنا معاه في الحلقة الأخيرة. في النهاية اكتشف أنها تحت النافورة باكتشاف كذا فجائي ما كان مرضي بالنسبة لي. وتفسير أنه شيراز كانت بتساعد رفعت من الحلقة الأولى كان تفسير لطيف، لكنه أيضا ما يخلو من بعض الشوائب اللي ما خرجتني راضي تماما. لكن بشكل عام الحلقتين الأولى والأخيرة بديعة وليس عليها إلا القليل من الغبار. نيجي الآن للحلقات الأخرى ونبدأ بلعنة الفرعون. لعنة الفرعون هي عبارة عن موميا تم تشريحها فتحل لعنتها على
القاهرة. الحلقة برضو اشتغلت بالنسبة لي وعجبتني جدا وعيشتني جو الرعب الخارج من الروايات. وحبيت انه هنا عكس الحلقة اللي بعدها حقت حارس الكهف او العساس، هنا كنا انفولفد مع رفعت، شايفينه هو كيف بيحاول يحل اللغز وكيف بيشوف الرجل الخشبية، وحاس اني شغلت مخي معاه. ناهيك عن انه الحلقة كلها فيها ثيم ورمزية رائعة عن علاقة رفعت بماجي كانت مشتغلة صح. نيجي للحلقة اللي بعدها اللي هي حلقة حارس الكهف او العساس، وهنا الكل طبعا زعلان من السي جي وليش الوحش طالع غوريلا. الحلقة نفسها فيها اشياء كثير رهيبة تم تجاهلها عشان الوحش طالع غوريلا. في عندي شوية مآخذ كمان على الكتابة، وكيف انه في النهاية طلع الرضيع حق الوحش هذا بشكل مفاجئ، ورفعت لقيه واخذه وعطاه اياه وحل الدنيا وخرج. كان مفاجئ وغير مرضي بالنسبة لي وما حسيت اني انفولد. لكن بشكل عام تقديم شخصية لوي في الحلقة وفكرة مثلث الرجل والمرأة والشيطان من بداية الحلقة، وتقديمه كهو لأنه شخصية رفعت وشخصية لوي الحرب ما بينهم طوال الموسم، واعتقد انها حتستمر في المواسم القادمة، فتم تقديمها وتأسيسها هنا بشكل رائع. نيجي للنداهة. اللي يعرف النداهة وقرأ الرواية يعرف انها رواية هدم اساطير، بمعنى النداهة نفسها في نهاية الرواية ما تطلع لا وحش ولا شبح ولا شيء، تطلع واحدة ممثلة. لكن هنا تم تغيير الحبكة تماما وتغيير الثيم العام للحلقة، وتم ربطها بموروث ثقافي شعبي بشكل جيد، وطلعت في النهاية قضية شرف لأب قتل بنته بعد ما اغتصبت. كانت تراجيدية لكن اشتغلت كحبكة، اشتغلت. وكيف انه رفعت من البداية كان شاكك في النصاب، شغال. مشكلتي الرئيسية فيها هي رفعت نفسه وكيف خرج بطريقة درامية حقيقية جدا. لكن بشكل عام الحلقة كانت جيدة. عجبتني النداهة نفسها وشكلها على البحيرة، عجبتني اللقطات اللي تحت الموية، أيضا حلقة جيدة. نيجي أخيرا للجاثوم اللي كانت حلقة خرافية على المستوى البصري. أنا بالنسبة لي ناسبني السي جي اللي جوة أحلام رفعت كله. عندي طبعا مأخذ بسيط أيضا على الجاثوم نفسه، يعني هو استخدم كأداة درامية جيدة لدخول لا وعي رفعت وخلانا نعيش هذيك الرحلة الرائعة. بس الجاثوم نفسه ما تم تفسيره أبدا، وكان الهدف من وجوده دخول لا وعي رفعت وكذا كأداة لدعم أسطورة شيراز نفسها. عند التسريحة اللي هناك دي أنا شايف من الغولة، وعند الشماعة اللي هناك دي أنا شايف أبو رجل مسلوخة، وعند الستارة اللي هناك دي أنا شايف البنت إياها. عندي تعليق أخير على الحبكات قبل ما أروح للتمثيل والسينماتوغرافي والموسيقى. الدارك كوميدي أو السخرية اللاذعة اللي داخل أفكار رفعت هي تقريبا بالنسبة لي ما يجعل ما وراء الطبيعة ما وراء الطبيعة، وهي صوت الروايات الأول. وعجبني جدا كيف تم استغلالها بذكاء ومعالجتها دراميا في المسلسل. ابتداء من الحلقة الثالثة وإلى الحلقة السادسة قل هذا كثيرا، وصار الموضوع ما هو ممتع أكثر من كونه تراجيدي درامي، ورفعت صار حقيقي جدا. حتقدر تقول لي طبعا لازم humanizing the character وهذا عشان الدراماتيزيشن ونخلي، بس الطفل اللي داخل اللي متربي على رفعت ما يبغى يشوف رفعت كذا ويكلم أخوه بهذه الصراحة والعنف ويبكي وينكسر. ما أبغى، خصوصا وأنه علاقته مع رضا أصلا كان فيها بوتنشل رهيب أنه أعيش هذاك المشهد. أنا هذاك المشهد اللي كانوا فيه بيتكلموا مع بعض بصراحة وهم مربوطين مشتغل عليه، والهدف اني اعيش وابكي، بس انا ما حسيت بولا حاجة. ماني انفولفد كثير، ما عندي ايموشنال لود أحمله كثير لرضا عشان أحزن وأتعاطف معاهم في هذاك المشهد. ونفس الشيء ينطبق على أم رفعت، ما أعرف عنها ولا ما بيني وبينها أي حاجة. المشهد رغم أنه تصور صح وانكتب الحوار اللي مكتوب فيه حلو، بس ما أقدر أتعاطف معاه وأنا ما أعرف عنها ولا حاجة. بس بشكل عام عجبتني جرأة الصناع في إنهم قادرين على قتل شخصيات رئيسية فجأة وبدون مقدمات. موتة رضا كانت مفاجأة جدا خصوصا للي قرأ الروايات. وطلعت ليه طلعت يا عمرو يا جماعة؟ طلعت المغلوب على أمره. موتته كانت محزنة بس فعالة. يعجبني جدا لما أكون فعلا خايف على الشخصيات، وريتني انك تقدر تقتل اي احد في اي وقت، فظليت حتى في الحلقة الاخيرة خايف على باقي الشخصيات لانك ممكن تسويها. وليه كل ده بيحصل؟ نيجي
التمثيل يا أصدقاء، ونتكلم بداية عن أحمد أمين اللي قدم شخصية رفعت اللي باختصار شال المسلسل. طبعا ما يحتاج رأيي لأنه أوريدي العالم كله بيصفق له، لأنه فعلا ناسب انعكافة ظهره، مشيته، تعابير وجهه، نظارته، تدخينه، الشره، صوته في الفويس اوفر اللي كنت خايف منه كثير، الى انه اشتغل على نبرة صوت جيدة ووصلتني. ماجي ماكيلب اللي عطتنا اياها رزان جمال ايضا بان جهدها على الشخصية ووصلتني بشكل جيد. اقدر افهم اللي متضايقين من اللهجة العربية المكسرة، خصوصا وان احنا كنا نقرأ ماجي في الروايات بعربية فصحى غنية، الى انه ما ضايقني كثير وكان ضروري للمعالجة الدرامية. وبشكل عام ذكاء ماجي العاطفي اللي هو تقريبا أهم شيء وصلني بشكل جيد. هويدا كمان اللي كانت بأداء آية سماحة كانت جيدة حقيقية جنوين. أداء آية سماحة عطاني بنت مصرية ستيناتية مقنعة. ورئيفة يا عيني، رئيفة كانت رائعة، وطلعت زوجها كان رائع، وباقي الشخصيات أيضا جيدة. الأطفال في منهم كان جيد وفي منهم كان اللي يحتاج له شغل. ريم مثلا، ريم عبد القادر اللي عملت شيراز بديعة، وقدرت انها تخترق جداري العاطفي في الحلقة الأخيرة بشكل جيد. فرعون واساس دلوقتي النداه رفعت. هل فعلا شيراز ورا كل ده؟ نيجي للقدرة الإنتاجية يا صديقي اللي كانت نتفليكس ستاندردز. أنا صدقت مصر في الستينات بكل البيوت والشقق من جوا، الانتيريرز والشوارع والجامعة وصالة السينما وأنديل أم هاشم، كله وصلني بشكل جيد. برودكشن ديزاين بديع، وحط عليه طبعا سينما حلوة، في كومبوزيشنز رهيبة في بعض الحلقات، خصوصا الأولى والأخيرة والخامسة. أقسم بالله نسيت إني قاعد أتفرج على شيء عربي، ناهيك عن استخدام الجو المظلم، الداركنس اللي كان منتشر في الحلقات من البداية للنهاية. طبعا نادرا ما كنت تشوف كذا ضوء شمس وسطوع، لكن كل هذا خدم الجو العام للقصة. والألوان أخاذة حقيقي، السينماتوغرافي في ما وراء الطبيعة يستاهل رفعت قبعة. الفيجوال افكتس والسي جي اي يا أصدقائي والله ما بيقتصروا على الوحوش والأشباح، في شغل سي جي اي في المسلسل ده رهيب، والدليل انه ما حد انتبه له. طبعا اتفق معاك انه في بعض الأحيان الوحوش ما زبطوا، العساس طبعا ابدا ما زبط معايا، الفرعون برضو في بعض اللقطات كانت شوية رخيصة، بس بيت الخضراوي نفسه الانتيريرز حقته من البداية للنهاية رهيبة. الجاثوم وكل ما حملت الجاثوم من أحلام وكوابيس كانت معمولة بإتقان. والموسيقى يا أصدقائي بس وقفة رهيبة. الثيم الرئيسي رائع، خصوصا انه قاعد بيتلعب بآلات مختلفة وبتونز ومستويات صوت مختلفة من الحلقة الأولى للأخيرة. عجبني كثير وما فصلني عن جو المسلسل أبدا. عجبتني الموسيقى اللي كانت تتلعب تحت صوت الفويس أوفر حق رفعت في الحلقة الأولى تقريبا كان جيد. وطبعا الثيم حق شيراز وبيت الخضراوي لما كان يجي وسط مشاهد الرعب كان يوصلني في كل مرة. تيرو بيقول انت كنت بتحارب حاجة من الماضي، وده علاقته باللي بيحصل في البلد. لازم تواجهه. نيجي لتقييم فيلمر يا أصدقاء اللي في هذا الفيديو سيكون منحاز جدا، منحاز لفخري بأنه في أدب عربي خرج بهذه القدرة الإنتاجية الرائعة، منحاز للسورس ماتيريال، منحاز لرفعت ككاركتر. وما أقدر أفصل بين براء الطفل اللي شكل الدكتور أحمد خالد توفيق صوت أفكاره الداخلي، وبراء الواعي المستقبل للصور المتحركة واللي يحكم عليها. فلذلك تقييم فيلمر لعمرو سلامز ما وراء الطبيعة هو 8/10. ختاما شكرا لكل شخص ساهم في انه هذا العمل المبني على ادب عربي غني انه يخرج للعالم اجمع. شكرا نتفليكس على ايمانكم، شكرا عمرو وفريقه الرائع اللي بالمناسبة عملت معاهم مقابلات شيقة حترك لك روابطها في خانة الوصف لو مهتم. وعلى فكرة طبعا اصدقاء الفيلمرز الحقيقيين يعرفوا بانه هذا هو الفيديو ما قبل الاخير من فيلمر لهذا العام.
لأنه طبعا حنرجع السنة الجاية بعد ما ناخذ البريك السنوي. طبعا هذه خدعة مستهلكة للفيلمرز الحقيقيين أيضا. anyway زي ما الكل عارف الفيديو القادم اللي حيوافق عيد ميلاد فيلمر في 21 نوفمبر حيكون أسئلة الفيلمرز العظماء الجزء الرابع، واللي حنجاوب فيه على كل أو أغلب الأسئلة اللي حتكتبوا لنا إياها في تعليقات هذا الفيديو. فانزل صديق الفيلمر على التعليقات واكتب لي ما بدالك. لايك لو أعجبك هذا الفيديو، سبسكرايب حيسهل تواصلنا، ولو خيال عقلي غيرك لعبك طبعا لعبه وكون فيلمر. أحيانا أتمنى أن أبكي وأرتجف وألتصق بواحد من الكبار، لكن الحقيقة القاسية هي أنك الكبار، أنت من يجب أن يمنح القوة والأمن للآخرين.